ما بصير هاي. خبري انه هو جاي مش عارف انه كيف طلع خيي جورج بوش للنهاية. تخبرك كيف طلع. إيه. عمي بالبرازيل، عمي ما عنده ولاد. نحن 5 ولاد وانا في بنت صبي، 5 صبيان وانا. اجا عمي لعند باجي الله يرحمه، نايم يمكن 100 حرام عمي. إيه، قال له اعطيني والد من وليدك. راح جورج بوش تعلم، صار رئيس امريكا. وانا مش عارفه هلا اخواتي بيقولوا له للحكيم ما تقول انه خيا جورج بوش. انا عملت حالي جد ما بعرفش في شيء. بروح لعند اخواتي بيجوا لعندي بعمل حالي بمشي بسيارة لجورج. يعني جورج بوش اصله من منصورية بحمدون؟ لا. من وين؟ من رشمية. عم رشمية. من رشمية من ضيعة امي. جورج بوش من رشمية؟ ايه مش ايه. ما امي من رشمية من هون. ايه. بقى شفت شو القصة؟ هلا اخواتي مش عارفين انه انا عارفة، قالوا له للحكيم ما تقول انه خيا جورج بوش، قلت له عملت حالي مجنون. ليه؟ ليه ما بدهم ما بدهم شيء. خايفين تياخذني على امريكا. وروح على امريكا، شو بدك؟ يا ريت بروح وبرتاح منه. شو بتعمل اذا رحت على امريكا؟ بتصير رئيس؟ شو بتعمل؟ شو بعمل رئيس؟ شو بدي اعمل؟ بتعملي رئيس من بعده يعني. ها؟ بتعملي رئيس انت؟ ايه. لا لازم تروح. لا بس بحبك كثير جورج بوش. خبريك، عم خبريك شو بعت لي طيارات ما بيعرف. طيارات كلها لإلي. عم تحكي جد؟ ايه طيارات على رزق هونيك بالمطار. كيف على رزق يعني؟ هون على مستشفى رزق حاطينهم على سطح كلهم لإلي، مكتوب عليهم وداد سعيد اصطفي وشايك جواد. ليش عم تضحك؟ كلهم لإلي الطيارات، حاططهم باسمي. ليش عم تضحكي؟ عم تضحك. ما هي معلش، هي حرام، هي هيك معنا. هي هيك. إيه بقى في هونيك بالمطار طيارات وفيها. كلهم لإلي. والله. إيه. شو ما ربحت لإلي. برافو. طيب ما زال يكون لما بتطلع رئيس بلبنان؟ شو بهمك بلبنان؟ شو بدي بلبنان؟ الشيء اللي بيضلوا بلبنان. مثل شو؟ بيفيقوا بياكلوا خالي. وهذا أهم من هيك شو؟